السلام عليكم، أنا محمد الصقر، وأنت الآن تشاهد فيديو على قناتي ساسفر. منذ بضعة أيام دخلت إلى موقع ترند جوجل لأبحث عن موضوع أستطيع التحدث عنه، لكن تخيل ماذا وجدت؟ وجدت أن أغلب كلمات البحث هي كلمات إباحية، فانتابني الفضول لأعلم كم من المشاهدات تحصل هذه المواقع في كل يوم. فدخلت وصدمت بالرقم الذي شاهدته، وكان الرقم 81 مليون شخص يقوم بزيارة تلك المواقع يوميا، أي ما يقارب 30 مليار زيارة في كل سنة. رقم لا يصدق أبدا، إذ أنه كبير جدا، وهذا الرقم لا يتوقف أبدا، إذ أنه في كل سنة يتزايد أكثر. مع العلم أن المواضيع التي تتحدث عن الإباحية والأفلام الإباحية باتت في زماننا هذا أو بين الشباب موضوعا عاما أو عاديا، وبعض الشباب يتمازحون في تلك الأفلام، والبعض الآخر يتفاخر بأنه شاهد تلك الأفلام. شاهدت موقفا على شخص يقول: لقد شاهدت جميع الأفلام الإباحية ولا يوجد فيديو لا أعلم مضمونه، إذ أني أستطيع أن أعلم ما يوجد في الصفحة الثانية من الفيديو الذي أشاهده. فتخيل معي ذلك الطفل الذي لا يتجاوز من العمر 15 سنة دخل وزار كل المواقع ويتفاخر بذلك. فمع الأسف بسبب قلة توعية الآباء وبسبب التقدم التكنولوجي بات كل شيء في متناول أيدينا، يكفينا أن نبحث. ولهذا أجريت أبحاثا ودراسات استمرت لأكثر من 5 أيام، وقرأت أكثر من مقال على الويب وأكثر من دراسة لأجل هذا الفيديو. فاستمر معنا بمشاهدة هذا الفيديو لآخر لحظة، فهنالك معلومات ستصدمك. في الدراسة التي قرأتها جاء أن هنالك دكتورة تدعى فاليري فون قامت بإجراء تجربة وجلبت شخصان، أحدهما يشاهد الأفلام الإباحية والآخر مدمن على المخدرات، وجعلت كل واحد منهن يتعاطى المادة التي هو يتعاطاها في العادة. فمدمن المخدرات أعطته كوكايين، ومدمن الأفلام الإباحية أعطته فيلما ليشاهده، وراقبت حركة عقلهما والمناطق التي تنشط خلال تعاطيهما لتلك المواد. فكانت النتيجة أن المناطق التي تنشط خلال تعاطي المخدرات هي نفسها المناطق التي تتنشط أثناء مشاهدتك للأفلام الإباحية، أي أن الأفلام الإباحية ومشاهدتها هو إدمان مثله مثل تعاطي المخدرات بتلك الخطورة. سأشرح لكم الموضوع طبيا وعلميا، لكن يتوجب علي أولا أن أشرح لكم بعض وظائف الدماغ وأقسام الدماغ. دماغ الإنسان يحتوي على 4 فصوص داخل المخ. الفصوص الأمامية وظيفتها التفكير وإصدار الأوامر والتركيز والتدقيق وحل المشاكل وأيضا التخطيط. ويوجد أيضا الفصوص الجدارية والقذلية والصدغية. موضوعنا متمحور على الفصوص الصدغية، والتي تحتوي على الحصين أو ما يسمى باللغة الإنجليزية الهيبوكامبس، والذي وظيفته دمج المعلومات من الذاكرة قصيرة المدى مع الذاكرة طويلة المدى. ويوجد أيضا اللوزة الدماغية أو ما يسمى الإميغدالا. فمركز الشعور لدى الإنسان هو تلك المنطقة، الخوف والغضب والسعادة وحتى المتعة كلها ناجمة عن تفعيل تلك المنطقة. وأقصد بالسعادة أي موقف يجلب لك السعادة أو الفرحة، كالحصول على المال أو النجاح في المدرسة أو أي شيء، أو حتى الوقوع في الحب، أو تلك المواقف التي تجلب لك السعادة. كيف تتفاعل تلك المنطقة؟ ببساطة يقوم الدماغ بإرسال شحنة كهربائية إلى تلك المنطقة. تكون هذه الموجة الكهربائية محملة بمعلومات تذهب إلى اللوزة وترتبط مع تلك الخلية. أقصد باللوزة هي الإميغدالا، وترتبط مع تلك الخلية دون ملامستها، ولا يلامسها التيار الكهربائي، بل يترك فجوة صغيرة تسمى بالشق التشابكي أو الترابطي. فتقوم تلك الموجات الكهربائية بإنتاج مواد كيميائية تسمى الدوبامين، وهي هرمونات تسبب السعادة. وترتبط هذه الدوبامينات مع الشق الآخر مع مستقبلات الدوبامين، مما يسبب الشعور بالسعادة. ومن ثم تعود الأيونات إلى مراكز خروج الدوبامين إلى مكانها. وكلما أنتج الدوبامين بشكل أكثر كلما شعرنا بالفرحة أكثر.
وهذا ما يحصل عندما يشاهد المرء تلك الأفلام. فعند مشاهدتك للأفلام الإباحية يزداد إفراز الدوبامين، وكلما شاهدت أكثر يزداد إفراز الدوبامين أكثر، مما يؤدي إلى المشاهدة أضعاف مضاعفة، حتى يصل إلى درجة أنك لا تتأثر مهما شاهدت من الفيديوهات. وبعض الأحيان تصل إلى درجة أنك تشاهد 10 أفلام ولا تتأثر ولا يرتفع نسبة الدوبامين لديك. وبعض الأشخاص تصيبهم حالة الإدمان بشكل كلي، فتصل معهم إلى درجة أنهم مهما شاهدوا من أفلام لا يتأثر معهم أبدا، فيقومون بانتهاك حرمات الناس وأعراضهم والعياذ بالله. وهذا ما يفسر سبب وقوع بعض الأشخاص في تلك الحوادث والعياذ بالله. لكن ما وجه الشبه بين مشاهدة الأفلام الإباحية وتعاطي المخدرات؟ فحسب النظرية التي قامت بها الدكتورة فاليري فون، فعندما يتعاطى مدمن الكوكايين أيضا تفرز الدوبامين، لكن وجه الاختلاف فيه أن الدوبامين يفرز بشكل كثير ولا يستطيع العودة، إذ أن خلايا الكوكايين تقوم بإغلاق نوافذ العودة للدوبامين، مما يؤدي إلى ارتباط هرمونات الدوبامين مع مستقبلات الدوبامين بشكل مستمر، وهذا ما يؤدي للفرح. ولا يكتفي بذلك أيضا، بل يزيد إفراز الدوبامين أضعافا مضاعفة، وهذا ما يفسر فرحة متعاطي المخدرات. وجاء في الدراسة أن مدمنو مشاهدة الأفلام الإباحية يعانون من انحراف في السلوك، وأيضا يفضلون العزلة، وأيضا يشعرون بالقلق والخوف والخجل الدائم بسبب ما يفعلونه. وجاء في الدراسة أيضا أن 62% من حالات الطلاق سببها مشاهدة الأفلام الإباحية. وغير هذا تجدهم دائما لا يوفقون في حياتهم، وذاكرتهم دائما تكون ضعيفة، ودائما حينما يفعلون أي شيء لا يوفقون فيه، لا في الدراسة ولا في الحياة ولا في أي مجال من المجالات. وقد أجرى عالم الأعصاب جيرارد هيستوليج دراسة أثبت فيها أن مشاهدة الأفلام الإباحية تغلق جزءا من الدماغ يسمى القشرة الحزامية الموجودة داخل المخ، المسؤولة عن ضغط الدم وسرعة القلب. فيجد مشاهد الأفلام الإباحية أن قلبه تزداد دقاته بشكل مستمر، وأيضا مسؤولة عن الإدراك. ليس هذا وحسب، بل يؤثر على القشرة الجبهية أو ما يسمى البريفونتال كورتكس، المسؤولة عن اتخاذ القرارات والتخطيط، وأيضا الذاكرة وكل ما يتعلق بقرارات الدماغ. ويمكننا تفسير ذلك علميا، فعند مشاهدة مدمن الأفلام الإباحية لتلك الأفلام يعتمد على تدقيق النظر والتركيز في الشاشة، وذلك ما يدفع الدم إلى التدفق إلى منطقة القشرة الحزامية، وبالتالي يفقد السيطرة على تلك المنطقة ويتم إلغاؤها، فلا يستطيع الإنسان من بعدها اتخاذ قرارات صائبة. وهنالك قصة للإمام الشافعي رضي الله عنه الذي كان يستطيع حفظ الصفحة بمجرد قراءتها لمرة واحدة. يقول: شكوت لوكيع سوء حفظي فأخبرني بترك المعاصي، وقال لي أن علم الله نور ونور الله لا يهدى لعاصي. لكن ما الحل للتخلص من مشاهدة الأفلام الإباحية؟ جاء في الدراسة أنه يجب على المدمنين مشاهدة الأفلام الإباحية الحصول على علاقة زوجية حقيقية، أي الزواج، وإن كان ذلك صعبا بسبب المهر فعليهم بالصوم. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن الصوم له وجاء، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسأحدثكم في فيديو قادم لماذا الصوم هو وجاء للمؤمن. وجاء في الدراسة أيضا أنه يجب عليك إعطاء هاتفك لأحد أصدقائك ودعه يقوم بعمل رمز أو إنشاء كلمة سر إلى التطبيقات التي تدخل إليها لمشاهدة الأفلام الإباحية، وبذلك تستطيع منع نفسك من مشاهدة الأفلام الإباحية، وأيضا الخشوع في الصلاة وذكر الله، ولا ننسى غض البصر. وكما قال الله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. ثم أكمل في الآية التي تليها وقال:
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. جاء في الدراسة كتاب اسمه The Burning Strict، وكتب في الكتاب أن 90 يوما كفيلة بإعادة إفراز الدوبامين إلى حجمه الطبيعي، أي لا تشاهد الأفلام الإباحية لمدة 90 يوما وسيعود كل شيء إلى مجاريه، وحتى القشرة الحزامية التي كانت معطلة بسبب مشاهدة الأفلام الإباحية تعود إلى عملها. أتمنى أن تكون هذه المعلومات أفادتكم، وأتمنى أن تقلعوا عن مشاهدة الأفلام الإباحية، فضررها على المجتمع كبير وعلى نفسك أيضا كبير جدا. ولا تنسى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ فقال: لله ولكتبه ولرسله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فشارك هذا الفيديو صديقي مع أصدقائك، عسى ولعل أن يقلعوا عن مشاهدة الأفلام الإباحية. شكرا لكم أصدقائي، وأشكركم على وصولكم إلى هذه اللحظة. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.